السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازاي نسجل اصوات في جهاز رنين الناطق ونعتمدها في التشغيل؟ بنروح نضغط على كلمة قائمة، بنروح عند الاعدادات نضغط موافق، بعدين نختار اول خيار ضبط الاصوات بنضغط موافق، تسجيل اصوات في اليو اس بي بنضغط موافق. وهنا بيقول لك قم بتوصيل ذاكرة اليو اس بي، واجيب الفلاشة وبركبها عندي في الجهاز. وهنا في قائمة من خلالها بيوضح لك ازاي تسجل اصوات في جهاز رنين الناطق. هنا كلمة تسجيل وجنبها علامة الموجب. هنا الاتجاهات علشان عرض الاصوات المسجلة حاليا مفيش. ولما تحذف وهنا لما تحتاج تحذف مقطع معين بتضغط على علامة السالب. وهنا علشان تعتمد الصوت او بتختار الصوت بتضغط على قائمة او بتضغط على ضبط. هنا طبعا علشان تسجل اصوات لازم يكون معاك مايك خارجي اللي هو 3.5 وبتدخله في مدخل الميكروفون. بعدين بتضغط على علامة الموجب، وهنا بيعد معاك تنازلي. وعلشان تبدأ التسجيل بتضغط على موافق علشان يبدأ يسجل معاك الصوت. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله لا إله إلا الله. أي صوت مثلا أنت محتاج إنك تدخله في الوقت الحالي هو بيسجل. وهنا الزمن بيعرض ليك وقت المقطع الجاري تسجيله. وعلشان تحتفظ بالمقطع اللي سجلته وتنهي التسجيل بتضغط على كلمة موافق. وهنا ظهر اسم الصوت بتضغط عليه تعتمده أو بتختاره فيما بعد سجل. طيب حابب تحذفه بتضغط على السالب وبيتحذف معاك الصوت المسجل.